بسم الله الرحمن الرحيم. الالتجاء إلى باب سيد الكونين شفيع المذنبين ملجأ المكرومين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم والتوسل به. ما له من ملجأ أو موئل غير باب سيد المولى الأجال سيد السادات فخر الأنبياء مكمل التوحيد محاء الملال لذ بباب المصطفى خير الورى ملجأ المكروب مفتاح العضال واقرأ الباب ملحا مدمنا من أدام القرع لا بد يصيل لذ بإعطاف المرجى واعتسيم تحرز النعمى كما لاذ الجمال لذ بإعطاف المرجى واعتسيم تحرز النعمى كما لاج الجمال. شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي